الرضا والاستمتاع ان اي حاجه انت بتشتغل فيها بتبقى راضي، وفي نفس الوقت تتمتع بيها وبتجهز نفسك للخطوه اللي جايه. لكن لما تبقى قاعد في مكان ما انتش راضي ما انتش راضي ما انتش راضي، هتمشي وانت واخد على كتافك عدم الرضا. فانت بتروح لمكان جديد وانت تعبان هناك. انا عارفين من ضمن التحديات في وقت من الاوقات عندي راجل صديق شخصي كان بيشتغل كل يوم على الاقل، هو كان مدير عام فندق من الفنادق المشهوره جدا في مونتريال. كان بيشتغل كل يوم على الاقل من 16 18 ساعه. هو من نوع الاداره اللي بيحط وقت كتير وقت كتير وقت كتير وقت كتير. اصحاب الشغل نفسه، اصحاب الشركه الضخمه دي، كان يهمهم الابتكارات الجديده، عاوزين حاجات تكون مختلفه شويه. هو من نوع الاداره اللي يحط وقت كتير وبس بيعرف يعين ناس اقوياء جدا. وبعدين في يوم من الايام طلع قرار بطرده، وكان في حاله يعني ما كنتش اتخيل اطلاقا واحد زيه، انسان كنت شايفه ممتاز، يوصل في هذه الحاله النفسيه الفظيعه. قعد في المستشفى فتره، كان مكتئب اكتئاب حاد. وبعدين اخيرا لما خرج منها وقعدنا بنتكلم مع بعض، بيقول لي تفتكر يعني ده عدل اللي حصل ده؟ قلت له شوف، حكايه عدل ولا مش عدل، انت لازم تتعلم من اللي حصل وتتعلمه وتحسن نفسك فيه، عشان لما تشتغل تاني ما تحصلش دي. يمكن تحصل حاجه تانيه، لان هي دي الحياه. لكن باستمرار اللي حصل خده يبقى جزء من كفاءاتك، يبقى جزء من مهاراتك. ما تشتغلش تاني لما تكون جاهز. والحكومه على كل حال انت متغطي، يعني ما عندكش مشكله لمده سنه. فقال لي بيقولوا عليا ان انا مش عارف، ما عنديش اتصال فعال، ما عنديش تفتكر. تخيل انا قلت له لا مش حكايه كده، بتحط وقت كبير جدا في الشغل، بس اديهم حاجات جديده، فكر في حاجات دي، ابدا فكر بكده، خد كورسات فيها، خد لك شهرين ثلاثه. وحصل فعلا. وبعدين قدم شغلانه ثانيه واخذ في وظيفه ممتازه كان برضه من معاه. بعدها ب6 اشهر طردوه. فكان في حاله كان خلاص هيجي له تخلل، يعني خلاص اتجن. وبعدين لقى شغلانه ثانيه طردوه. اتعود، كان داخل متوقع انه يطرد، وقانون التوقع بيقول لك اي حاجه تتوقعها بتبعت لها ذبذبات طاقه بترجع لك من نفس نوع افكارك. كان قاعد خايف. وبعد كده اصبح لم يتمتع اطلاقا بالشغل في الفنادق، وراح مغير وبدا يشتغل في حاجه ثانيه. لما اشتغل في حاجه ثانيه فتح بنزينه. عارفين بنزينه؟ فتح بنزينه. فالناس كلها بتضحك عليه، فتح بنزينه. ومنها راح فتح فيها مطعم، ومنها فتح حاجات فيها ناس تشتري. قال لك الناس بتيجي تحط بنزين فيه فلوس في جيوبها، ممكن ناخدها منهم، نعلمهم ازاي، اخليهم يقعدوا عندي في المطعم يشتروا حاجات، يشتروا شوكولاتات، يشتروا اي حاجه. بدا يتوسع. النهارده عنده 32 جزء بالمنظر ده حوالين كندا. شوف ربنا سبحانه وتعالى بيجهزه لايه. فكل تحدي من تحديات حياتنا هديه من المولى عز وجل. فاول حاجه تقول الحمد لله رب العالمين، انا تقبلت الهديه وتعلمت منها، وطول ما انا ماشي في الدنيا هكون متميز في حاجه انا بعملها. عارف لما تكون متميز في شغلك وتكون بتدي اكتر ما بيدولك، تاكد ربنا اطلاقا مش هيضيع وقتك ولا اطلاقا ولا رزقك.